في بداية الدور 26 أنا واقفة في العمود اللي هو التناقص، وعندي 2 سلسلة. همشي منزلقة في السلسلة الأولى، منزلقة في السلسلة الثانية، ومنزلقة فوق العمود الفردي العادي اللي كنت عملته في الدور اللي فات. فوق العمود ده هرتفع سلسلة غير محسوبة وهعمل عمود عادي، سلسلة، عمود تاني عادي في نفس الغرزة، سلسلة، عمود تاني عادي في نفس الغرزة. فهيبقى عندي 3 عمود بينهم كل عمود والتاني فيه سلسلة فراغ، عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. بعد كده عندي 2 بعد كده عندي سلسلة واحدة، سلسلة واحدة، وهروح على ال3 عمود اللي عندي هنا، هعمل فيهم تناقص، عمود امامي ومش هكمله في الاول، عمود امامي ومش هكمله في التاني، عمود امامي ومش هكمله في العمود التالت. هقفل الكل مع بعض، سلسلة واحدة فراغ، هعمل نفس اللي عملته هنا، تناقص في ال3 عمود، عمود امامي في الاول ومش هكمله، عمود امامي في التاني ومش هكمله، عمود امامي في التالت ومش هكمله. هقفل الكل مع بعض بالشكل ده. بعد كده عندي سلسلة واحدة في العمود اللي عندي هنا، هعمل فيه نفس اللي عملته في العمود اللي فات، هعمل عمود عادي، سلسلة، عمود كمان وسلسلة وعمود أخير. يبقى كل عمود عندي من اللي هو العمود العادي ده هشتغل فيه في الدور ده عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. في الجزء ده هنا بعد العمود ده عندي 2 سلسلة، 1 2، هنا هعمل تناقص في التناقص ده والتناقص ده، عمود امامي ومش هكمله، عمود امامي ومش هكمله، هقفل الاتنين مع بعض. بعد كده سلسلة واحدة، هتجاهل التناقص ده اللي انا كنت فوتته اصلا في بداية الدور ما اشتغلتش فيه، وهروح على اول عمود هعمل فيه عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. وكده انا بدأت اكرر. بعد الشغل ده هنا هعمل سلسلة واحدة، هعمل تناقص في ال3 عمود مع بعض، اقفل الكل مع بعض، سلسلة واحدة، تناقص برضو في ال3 عمود اللي جايين، سلسلة واحدة. في العمود الفردي العادي هشتغل عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود. بعد كده بعد العمود ده اللي هو العمود التاني في التكرار هعمل 2 سلسلة، 1 2، وتناقص في التناقصين اللي عندي من الدور اللي فات. كان عندي تناقص، سلسلة، تناقص، هعمل تناقص في الغرزتين، وبعد كده سلسلة واحدة وأتجاهل التناقص ده وأروح على العمود الفردي أعمل فيه عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، عمود، وأكرر بنفس الطريقة لنهاية الدور.
في بداية الدور 27 والأخير، ده آخر دور معانا في المفرش ده. هشتغل أنا واقفة في أول عمود من عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، هرتفع سلسلة غير محسوبة وهعمل في أول عمود هعمل عمود عادي، هعمل عمود في الدور ده. مش هشتغل هشتغل عمود عادي وهيبقى فيه عمود أمامي، فهنشوف مع بعض. أول غرزة عملت فيها عمود، بعد كده هعمل 3 سلسلة غرزة بيكو، 1 2 3 منزلقة في أول غرزة، وعمود تاني في نفس الغرزة اللي بدأت بيها أو اللي أنا فيها أصلا، اللي هي أول عمود. بعد كده هعمل غرزة بيكو، 1 2 3 منزلقة في أول سلسلة، هروح على العمود التاني أعمل فيه عمود، 3 سلسلة، 1 2 3 غرزة بيكو، عمود في نفس العمود اللي أنا فيه اللي هو العمود التاني، غرزة بيكو، 1 2 3 سلسلة منزلقة في أول سلسلة، هروح على العمود التالت أعمل فيه عمود، غرزة بيكو، 1 2 3 سلسلة منزلقة في أول سلسلة، هعمل بعد كده عمود في نفس العمود اللي أنا فيه. يبقى الجزء بتاع العمود سلسلة عمود سلسلة عمود هشتغل فيه، كل عمود هشتغل فيه عمود بيكو عمود، كل عمود هشتغل فيه عمود بيكو عمود، بين كل عمود والتاني في غرزة بيكو. يبقى عمود بيكو عمود في أول عمود، بعد كده بيكو في تاني عمود، عمود بيكو عمود، بعد كده غرزة بيكو، بعد كده في آخر عمود هعمل عمود بيكو عمود. بعد كده هروح على التناقص اللي كان عندي هنا، هعمل تناقص بالعمود الأمامي، ده الجزء الوحيد اللي هيكون فيه عندي شغل بالعمود الأمامي. عمود أمامي مش هكمله، عمود أمامي في التناقص التاني ومش هكمله، هقفل الاتنين مع بعض وأرجع أشتغل زي ما عملت في الجزء هنا، عمود غرزة بيكو، عمود تاني في نفس المكان، غرزة بيكو، بعد كده عمود في نفس العمود، لا انا كده عملت عمود بيكو عمود هنا، ففي هروح على العمود التاني اعمل فيه عمود، غرزة بيكو، عمود في نفس المكان، غرزة بيكو، فاصل بين الشغل اللي في العمود والعمود اللي بعده. اروح على العمود الثالث اعمل فيه عمود بيكو، عمود في نفس المكان بالشكل ده. العمود الاول عملت فيه عمود بيكو عمود، بعد كده غرزة بيكو في النص. في العمود التاني عملت عمود بيكو عمود، بعد كده غرزة بيكو في النص. في العمود التالت عملت عمود بيكو عمود. هتجاهل التناقص اللي هنا وهروح على هعمل سلسلة فراغ واحدة وهتجاهل التناقص ده وهروح على المجموعة من العمود سلسلة عمود سلسلة اعمل فيها نفس الشغل، عمود بيكو
عمود، غرزة بيكو، عمود في العمود التاني، غرزة بيكو، عمود في نفس العمود التاني، غرزة بيكو، فاصل بين العمود ده والعمود ده، عمود في العمود التالت، غرزة بيكو، عمود في نفس العمود التالت. بعد كده بعمل هنا عندي التناقص اللي كان من 3 عمود، هعمل فيهم تناقص هما الاتنين، عمود امامي في اول عمود، عمود امامي في تاني عمود، اقفل التناقص ده مع بعض واكرر. اول عمود هعمل فيه عمود بيكو، عمود في نفس المكان، بعد كده غرزة بيكو بين الشغل في العمود الاول والشغل في العمود التاني، عمود في العمود التاني، غرزة بيكو، بعد البيكو دي هعمل عمود في نفس العمود التاني، غرزة بيكو، فاصل بين الشغل في العمود التاني والعمود التالت، عمود في العمود التالت، غرزة بيكو، وبعد غرزة البيكو دي عمود في العمود التالت. في فوق التناقص ده هعمل سلسلة واحدة واروح على المجموعة اللي بعدها اشتغل فيها عمود بيكو، عمود، وكده انا بكرر. يبقى خلي بالي في الدور ده اللي هو اخر دور معايا، في عندي اول مجموعة في كل عمود بعمل عمود بيكو، عمود بين كل مجموعة وتانية في غرزة بيكو، يعني المجموعة الواحدة فيها 1 2 3 4 5 غرزة بيكو، في المجموعة الواحدة في 5 غرزة بيكو. في عندي هنا تناقص اللي هو كان تناقص سلسلة تناقص، بعمل فيهم تناقص بغرزة عمود امامي، مفيش اي فواصل بعد المجموعة دي والتناقص والمجموعة اللي بعدها، مجموعة تناقص مجموعة على طول. بعد المجموعة دي، بعد المجموعة التانية هنا في عندي فاصل، عندي اللي هو في عندي هنا تناقص واحد بس، تناقص واحد من الدور اللي فات، بعمل فوقيه سلسلة واحدة بس وبدخل على المجموعة اللي بعدها وابدأ التكرار بتاعي. هكمل كده لنهاية الدور وارجع معاكم نشوف شكل المفرش بعد البلوكينج، نشوف بقى شكله ايه. في نهاية الدور 27 عملت اخر سلسلة وقفلت بمنزلقة في اول عمود بدأت بيه الدور، وده شكل المفرش بعد البلوكينج. طبعا فردته كويس وثبته بالدبابيس، ده شكله. اتمنى المفرش يعجبكم وتنفذوه، واشوفكم في باترونات جديدة ان شاء الله. باي باي.